everyone، كيفكن؟ أنا مايا نعمة and welcome to my YouTube channel. نحن اليوم ب CAK gym بجنيح بسنترو مول، واليوم رح فرجيكم على my workout. اليوم عندي glutes and legs، وصبايا كتير رح تستفيدوا. رح فرجيكم كيف استعمل machines كرمال انتو ما بقى تخافوا من ال machine. Let's go! بس قبل ما تنسوا تعملوا لي subscribe ل my YouTube channel and follow me on TikTok and Instagram. Let's enjoy the workout! قبل ما نبلش رح فرجيكم هيك على الجيم، رح تشوفوا هلا نحن وعم نتمرن. It's amazing في كل machines. Hi coaches! Hello! Hello! رح اعمل لكم برمة كتير سريعة، ما رح نضيع وقت، نحن جايين نتمرن، رح نعمل proper warm up. رح فرجيكم صورتي. That's me. Okay، وهيدي نحن هون نتمرن مع ال dancers ب My School of Art and that's me. Okay، حضروا ثيابكم. By the way انا لابس شيء كثير مريح كثير حلو. رح نبلش ب very quick warm up لنحمي ال joints ونحمي كل الجسم، لنحرك الدورة الدموية، لأن نحن بدنا نتمرن ونكون free of injuries. up. رح اخبركم كيف رح يبلش my workout. رح بلش مع leg extension لشغل ال quads، ومن بعدها رح اعمل leg curl لل hamstring super set. Okay، انا بلشت اعرق اكثر واكثر لانه بلشنا نقرب لاخر ال workout. بعد في عندي كم حركة، وهلا هو الوقت اللي بيعملكم fighters و champions. حتى لو تعبتوا لازم تقولوا خلص، بلا هيدي ال repetition، بلا هيدي ال set، بلا هيدي الحركه، بعملها next time. No، فوتوا على الجيم، اكيد تكونوا اكلين قبل بساعتين لتفوتوا هيك مش منفوخين. من بعدها خلوا معكم مي، اشربوا مي during the workout، تمرنوا واسحبوا، ما تضيعوا وقتكم، ما تضيعوا وقتكم انتوا عم تفتحوا التليفون، Insta، TikTok، message. انفصلوا عن العالم، ركزوا على جسمكم وعلى حالكم، لانه هيدا الوقت هو لجسمكم. Let's continue.